الخير البنات. دابا 7:16. ولدي خصو يكون في الحضانة قبل 8 حيتاش عندهم واحد ال Ausflug. اول حاجة غادي نوجدو قهوه. يلا البنات اللي كيشربوا القهوة بزاف، غادي ننصحكم بهاد الايدات. الا كنتو بحالي كتخسروا بزاف ديال الفلوس في القهوة برا، شفتوا هاد les gobelets بحال هكا كيجيو vraiment بزاف، وهادو الغطاطي ديالهم باش تغطيو الكويس ديالكم jetables. هادو كتستخدموهم مرة واحدة وكترميوهم، و vraiment الثمن ديالهم كان رخيص بزاف، يعني ما كانش ابدا غالي. je pense شي 100 حبه كدير شي 5 اورو، تخيلوا معايا. donc vraiment plan، فهمتوا؟ المهم كتاخذوا القهوة ديالكم partout فيما بغيتو تمشيو. تمت المهمة بنجاح. لقيتوني وصلت ولدي للحضانه، ما تعطلناش. كان خصو يكون هنا قبل 8 حيتاش غادي يفطروا مجموعين، وداك الساعات غادي يتحركوا، غادي يمشيو لحديقه الحيوانات. donc هذاك الشيء اللي درت. ودابا غادي نمشيو لاوبرهاوزن، نحطوا الطوموبيل في شي parc، ومن بعد نكمل بال train لدويسبورغ حيتاش عندي Seminar. بلاتي نوصل تما وغادي نشرح لكم كل شيء علاش وكيفاش. دعيو معايا نلقى parc، حيتاش اصعب حاجة في هذه الحياة هي انك تلقاي parc، surtout الناس اللي كيكونوا خدامين بعادين، وهذوك les Parkplatz كيكونوا يعني فابور شميشه. كيقولوا اليوم غادي تكون القضية محرحره، ف داك البلايص يكونوا عام، يعني بما انه ال parc فابور فكلشي كيمشي يحط البلاصة الطوموبيل ديالو كيبلاصيها تما وكيمشي للخدمة ديالو بال train ولا بطوبيس ولا بمترو ولا ما نعرف. المهم فهمتوا كيفاش. donc والناس كيخرجوا بكري كيمشيو لخداميهم، ف ce qui fait من الصباح كتكون الدنيا عامرة، يعني لقيتي parc راه كي وقف معاك الحظ. يلو معايا شي 15 دقيقة وانا حاصله في هاد البلاصة. ما فهمتش انا علاش ما كيزيدوش، كتشعل الحمراء وكتطفى وكتشعل الخضراء وكتطفى وما كي عرفتوا واحد الطواله لهيه ما يمكنش، عرفتوا لهيه باش توصلوا غير الدخلة ديال l'autoroute راه شي 1 كيلومتر غادي نبقاو هكا. الدنيا plein طوموبيلات مورايا، شفتوا الصف. صوروا المعاناة ديالي باش لقيت parc. عرفتوا فين بلاصيت واحد البلاصة بعيدة vraiment بعيدة على ال Bahnhof Scheiße. المهم كنت باغا صراحة، قلت كنت حيت خرجت من الدار بكري قلت بلي comme quoi غادي نوصل بكري وديك الساعات غادي نهضر معاكم وكل شيء، mais ما كتبش. دابا خلينا نلحقوا على train. عرفتوا دابا يلاه 8 وشي حاجة، 8:30، والشمس مطنطنه، العالم الله مي غضرب ديك 12. عرفت كي غتكون الدنيا. وصلت معطلة، ولكن صونيت لي كيقول لي غنوصل معطلة. حيت train ديال ال retard. النهار الثاني في ال séminaire. This is my outfit. وهذه هي ال final result ديال هذا النهار. Uniforme، شوفوا. Zusammen 16,30 Euro. Was machen wir، Alter؟ هذا النهار الثالث في ال vlog. اليوم اخر نهار في séminaire. Hello، هذا النهار الثالث في ال vlog واخر نهار في ال séminaire. This is my outfit. لبست داكشي basique حيتاش اليوم عندنا بزاف ديال الخدمه. وغادي نزيدوها على نتوما شوفوا لي هاد الشوطيه اللي عندي هنايا. هادو كلهم des articles وصلوني من Shein يلا هاد الشهر، ما كملناش الشهر. المهم هادو ديال الدراري الصغار، ديال ال kids، وكاينين حوايجي هادو déjà اللي حيدت من اللي محيدين من الميكات. درت try on haul في الانستغرام والتيك توك، الا ما متابعينيش دخلوا عندي تما، كنحط لكم جميع الحوايج اللي كيوصلوني من Shein، من les marques، ال PR وداك التخربيق كامل. الا كنتم مهتمين ب tout ce qui est beauté، fashion، outfit وداكشي. المهم des articles خطيرين ديال الصيف. ودابا لقيتوني غادي ندير واحد try on haul، ماشي try on haul وانما unboxing الحويجات اللي وصلوني ديال من Shein Kids. I'm so excited لانه جبت حويجات ودي. المهم تقريبا كلهم هادو sets الولدي. شوفوا هذه شحال فنه cute. هادو جبت لهم منهم جويجات للدار، الا مثلا خرجت غير نتسخر ولا شي حاجه، حيت قريب غنمشيو للمغرب. Donc voilà، وهذا ما كان غير بس. المهم غادي نوريكم هكا vite fait شنو وصلني، المهم غير باش تاخذوا فكره. ما غاديش نقدر نوريكم الحوايج en détail وكلشي. الا بغيتو تشوفوا هادشي n'hésitez pas انكم تدخلوا عندي الانستغرام ولا تيك توك، غادي تلقاو تما كندير try on haul كل article بوحديتها، وكنوريكم جميع مثلا les commandes ديال Shein، سواء ليا، سواء ديال ولدي، سواء ديال راجلي، ديال كلشي. المهم يلا وصلتني واحد ال colis دابا، يلا عاد باش وصلات. ملي كنت خارجه الصباح جيت للدار قالت لي اختي راه وصلاتك، جاب الله اختي كانت في الدار، sinon كانوا غيخليوها لي في شي قرينه كحله. و déjà خصني قبل ما نتحرك لدوسلدورف نمشي نجيب colis واحدة اخرى، البوركيني، ال gym set وداك. المهم الحوايج على شكل والانواع. الا بغيتو تاخذوا هكا des idées شنو تقدروا تلبسوا في الصيف وكذا، summer outfits وداك التخربيق كامل من Shein. جبت des articles فنين، déjà راه بوستيت كلشي، ومازال واحد la commande جاية في الطريق، ماشي غير commande، je pense ثلاثة ديال les commandes جايين في الطريق. شوفوا ولدي امير، ما بالك غير هنا فين تجلس. عمرك ولدي جيتي جلستي هنا؟ انت انا فين بغيت نصور، انت فين جيتي تجلس؟ Bon، غادي نوريكم وصلوني هاد جوج ديال ال hair thermal brushes. غتكونوا اكيد عارفينهم، هادو كيديروا واحد ال blowout خطير، هادو كيصايبوا الشعر فن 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 فن. Déjà انا عندي جوج، وحده ديال Shein، Sheglam Hair، خرجوها في ال silver وال orange، وصراحة فنه فنه فنه. وعندي وحده ديال Wavytalk، وهادو من Shein، ولكن زعما la qualité مزيانه حيت غاليين شوية في الثمن، زايدين في الثمن. Donc هادي وهذه جبت وحده ليا، الوحدة لاختي وحده لاختي الثانيه. انا déjà قبل ما يتشهروا هادو كانت عندي ديال Revlon، كانت عندي هذيك ال one step ديال Revlon، ولكن ثقيلة وكدير الصداع، كدير الصداع، راسكم كيطنطن. Donc j'ai décidé انني نبقى نخدم بهادو. صراحة هادوك اللي عندي الاخرين كانوا des collaborations، حتى هادو راه collaboration، حتى شي حاجة ما شريه بفلوسي، ولكن زويونين، يعني كون ما كانوا زوينين ما غاديش نشكرهم. المهم شوفوا القبطه ديالها بحال اللي كديري brushing، ولكن 2 in 1، ال séchoir وال brush في اليد وحده. Donc كتقدري تصايبي، كيتصايب لكم wavy من الجدر وبلا صوت، اهم حاجه. ها كيفاش كتجي. ومن Sheglam Hair وصلوني هاد. هادو. هذا بنات Beach Babe hair waver. المهم راكم عارفين مؤخرا trendy بزاف و viral هادوك ال beach waves اللي كيجيو هكا بحال مموجين، هذاك ال style ديال الشعر اللي كيجي مموج. المهم normalement هاد اللعيبة هادي راه كديرها ليكم. شفتوا كيفاش كتجي فنه، وصراحة شفت عليها غير good reviews، donc I'm so excited باش نجربها. Mais اكيد غادي نجربها في التيك توك والانستغرام. وعندنا هاد ال It Curl rotating curling iron، وهذا عرفتوا علاش انا I'm so excited باش نجربو؟ حيتاش ماشي كتبقاو تلفوا شعركم على ال curler، وانما كتضغطوا على واحد البوطونه هنا وهو كيبقى يدور بوحديتو، فهمتوا؟ Donc voilà، هذا صيفطوه ليا مع ال Hot Streak leave in protection serum. هذا الصراحة خطير، déjà عندي، غادي نوريكم اصلا. هاد ال Hot Streak ال glow oil elixir، وعندي هاد ال Hot Streak leave in protection، هذا كيحمي لكم شعركم حتى ل 230 degrés. وصراحة هذا جا في وقته حيت هذا قرب يسالي، هذا فن فن. المهم راه كترشوه هكا وفن كي فن ترى فن، كيخلي لكم شعركم glowing. المهم ما ديوش على شعري حيت ما مصايب ما والو، déjà les racines طلعوا بزاف وما بغيتش نعاود البروتين في الدار، قلت حتى نمشي للمغرب. وهنا راه مازال مزيان، فهمتوا؟ ولكن les racines منفوخين بزاف. Okay، وصلني هذا اللي سميتو هذا hair curler. ها كيفاش كاين. انا صراحة ما كنستخدمش هذا الشيء. Anyway، من زهره دبي وصلوني هاد ال sprays هادو، اكيد غادي تكونوا كتعرفوهم، ديال يارا واميرات العرب. En fait هذا راه كاينه فيها ريحه وهذه ريحه. المهم من زهرة العرب وصلوني هاد السبراي هادو، يارا وزهرة أميرة العرب. هذا عند اختي، هاد الريحة ديال هاد أميرة العرب عند اختي، وانا صراحة ما عمري ما جربتهم. المهم هما هادو جايين من الامارات، كاتبين عليهم made in امارات، اللي هي شيخ زايد دبي United Arab Emirates. المهم هما هادو وصلوني منهم، صراحة زوينين ديال الصيف والريحه ديالهم فنه كتبقى، وثاني حاجة ما كتدوخش. هذا وصلني هذا ال fond de teint ديال liquid foundation من Sheglam، صراحة زويون، هذا déjà جربته ولكن كنت غادي نوريه لكم هنايا. المهم هذا ال shade هذه اللي غتبان لكم ما كايناش هنا هي اللي جربت، سميتها Sand وخطير. هذا 2 in 1، en fait تقدروا تقولوا 3 in 1. اول حاجة ك moisturizer، ثاني حاجة SPF فيه 20، وثالث حاجة teinte. نقدروا نقولوا ماشي fond de teint وانما teinte. اختي وخويا، اختي وامير كيلعبوا وكيديروا الصداع. يعطيكم واحد ال glowy shiny healthy effect كيكون زوين بزاف. Donc voilà، وفي نفس الوقت كتكونوا déjà حاطين SPF، ما تحتاجوش تحطوا extra SPF. Donc بوب اللي ما عارفش، Colourpop ملي كنت يلاه بديت الانستغرام كنت كنشوف بزاف ديال ال UK beauty creators كيستخدموا هاد la marque، وكانت كتعجبني tellement كانوا كيعجبوني les produits ديالها. ماشي من ناحيه، المهم من ناحية انه ال qualité ديالها زوينين، ولكن اكثر حاجة كانت كتعجبني ال packaging ديالها، كان كيعجبني بزاف. Donc voilà، دابا ولاو كيكولابوريو معايا. وصلوني من عندهم lip stain، واحد فيه ال blushes ديالهم جدادين فنين اللي déjà تيستيت. وشوفوا لي البنات ال packaging شحال كيحمق، اكيد غيفكركم بشي حاجة ديال Rare Beauty، كيسطي vraiment فن فنين. شوفوا ال applicateur كيجي شوية غليظ، فزويون الصراحه. واكثر شيء اللي عجبتني غادي نوريها لكم، هي my favorite shade اللي كتسمي ال blueberry raspberry وداكشي. I think ال shade اسمها Wine Dine. المهم في ال blush ديال Huda Beauty سميتها Black Cherry، وفي واحد ال blush واحد اخر ما عرفت نسيت ديالاش سميتها raspberry شي حاجة بحال، ما كيزعمش ولكن تعرفتوا ملي كديروه خطير. راه وحده بقات عندي في البيت، ها نتوما voilà. والصراحة كل شيء احلى من الثانيه. وهنا وصلوني lip stain اللي déjà تيستيتهم. المهم شي الاخر طاح في الارض. Voilà، طيب غنصايبو لك انا، وهذه my favorite shade هي هادي اللي I think سميتها Blueberry Mark. شفتوا فنه. غزال. هاد la marque اكيد غادي تكونوا عارفينها، و surtout هاد ال produit اللي هاد ال toner هذا ديال Paula's Choice، صيفطوه ليا. Voilà، صراحة مازال ما جربتوش. هذا كيقولوا بلي زوين بزاف les taches، الحبوب، احسن من ديال The Ordinary، وصراحة مازال ما جربتوش باش ما نكذبش عليكم. المهم غير شفت بزاف كيهضروا عليه ماشي غير في تيك توك، كاع ال social media. وصافي هذا ما كان. شنو اخر؟ كاين بزاف نوريكم، ولكن ما غاديش نقدر، الفيديو غتجي طويله. Mais sinon لا عجبتكم la vidéo، n'hésitez pas انكم تخليو un petit like، commentaire زوين بحالكم، وتشتركوا في القناه، واهم حاجة انكم تفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بكل جديد. Donc voilà، نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه عليكم، تهلاو في راسكم بزاف بزاف، bye.